وقال لذلك بارئه إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر يا ملجأ آمال الأجيال إن حسناتك لا تحصى كم ضاء بنورك مجمعنا قد نال بك الحظ الأوفر من نال بكرفك يعتز به وفصائل مجدك قد تظهر بك تمت نعم الرب لنا ومحافل علمك قد عم بك قد شاعت دعوة حق وحصول للشرك تدمر وقال لذلك بارئه إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فبذلك مثل بسم الله الرحمن الرحيم. وقال لذلك بارئه إنا أعطيناك الكوثر